نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. और जमीन पर अकड़ कर और तन कर मत चल कि तू जमीन को फाड़ तो नहीं डालेगा और न लंबा होकर पहाड़ों की चोटी तक पहुंच जाएगा। نور في الظلمات أنسي في خلواتي يا سعدي وهنائي القرآن حياتي.